75%. 60%. قبل التصوير على 80، بعدين بتنزل للناقص 80. يعني 60%. 0. ماني موتر، بالعكس كثير مرتاح. 0. 90%. لما يكون في عجقة سير 100%. فوق ال 150% مثل ما بيقول زياد الرحباني. 1000. 100%. 30%، 40، 30، 20، 30، هيك شيء يمكن. 85. 100% لما يكون في جوع. 30%. 10%، 20%. اوه، فيني اقول 150%. 0. 98%. 10%، 20%، بالعكس بستعملها لصالحي. شي 70%. هي كمان حسب، يعني ما لها ثابتة، بس يعني فينا نقول 50%. شخص مستفز، 75%.